للخلق كلهم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند الهلوك للحديث الحبيب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولن يلق رسول الله جهدك إذا الكريم تجلى باسم منتقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن من جودك دنيا وغرتها ومن علومك اللوح والقلم مولاي صل وسلم